مرحبا بكم في حصة جديدة من امتحان تصحيح امتحانات الجهوية خاصة بالنسبة لي أولى بكالوريا علوم إنسانية وآداب، يعني في مادة الرياضيات. إذن في هذه الحصة غنشوفو الامتحان الجهوي 2019 سيسيون نورمال ديال كازا ستات. غنشوفو الحساب العددي. إذا النشاط الأول، أولا حل المعادلة إكس أس 2 ناقص 6 إكس زائد 5 يساوي 0. نعم، إذا دائما فهي لحل معادلة من ثلاثية الحدود بمجهول واحد، يعني كنحددو المعاملات. إذا أ و بي و سي. المعامل أ هو المعامل ديال إكس أس 2، يعني واحد، ثم بي ناقص 6 مع عدد سالب، ثم سي 5. إذا نحسب الدلتا بالقاعدة بي أس 2 ناقص 4 في أ في سي. جيد. إذا الدلتا سيساوي دلتا سيساوي بي أس 2 يعني ناقص 6 الكل أس 2. إذا كان عدد سالب إذا فالأس أس 2 يعني الأس مربع كذلك لإشارة ناقص، ثم ناقص 4 في 1 في 5، يعني ويساوي 36 ناقص 20. إذا سنجد 16. إذا 16 أكبر من 0. نعم. إذا للمعادلة حلين. دونك l'équation admet deux solutions différentes. دونك إكس واحد ناقص بي ناقص جذر دلتا على 2 أ، يعني يساوي ناقص 6 ناقص جذر 16 على 2 في 1. إذا ناقص زائد 6، ثم جذر 16 موجب يكون 4 على 2. إذا 6 ناقص 4 2 على 2، إذا يساوي 1. إذا إكس واحد يساوي 1. ثم إكس 2 ناقص بي زائد جذر دلتا على 2 أ، يعني يساوي ناقص 6 زائد جذر 16 على 2 في 1، يعني 6 زائد 4 على 2 يساوي 10 على 2، يعني يساوي 5. إذا اس إكس الحل الأول والحل الثاني. جيد. إذا هذا فيما يخص يعني المعادلة السؤال الأول. ثم السؤال الثاني يعني خاص بالمتراجحة. إذا إكس أس 2 ناقص 6 إكس زائد 5 أصغر من أو يساوي 0. دونك قلنا d'après la question 1 إكس أس 2 ناقص 6 إكس زائد 5 يساوي 0. admet deux solutions إكس واحد و 1 و إكس 2 و 5. دونك اش غنديرو؟ طابلو دو سين ديال هاد ثلاثية الحدود في حالة دلتا أكبر من 0. إذا إكس أس 2 ناقص 6 إكس زائد 5، إكس ناقص ما لا نهاية زائد ما لا نهاية. الحل الأول 1، الحل الثاني 5 بالترتيب. إذا إشارة أ خارج الجذرين، يعني هنا أ أكبر من 0 يعني يساوي 1. إذا إشارة أ موجبة، ثم داخل الجذرين إشارة عكس إشارة أ. وبغينا الرمز أصغر من أو يساوي، إذا إشارة ناقص، يعني عندنا في المجال 1 5، ثم أصغر من أو يساوي، يعني المجال سيكون مغلق. إذا هذا هو حل ديال هاد المتراجحة. جيد. إذا هذا فيما يخص يعني السؤال الأول والسؤال الثاني. إذا بالنسبة للسؤال ننتقل إلى السؤال الثالث. يعني عندنا سيستم 2 إكس ناقص إكريك يساوي 3، ثم 5 إكس ناقص 2 إكريك يساوي 8. إذا دائما المعاملات أ بريم
بي بريم و سي بريم. إذا أ بريم 2 5 ثم بي بريم ناقص 1 وهنا ناقص 2 بي بريم ثم سي هو 3 والسي بريم هو 8. جيد. إذا اش غنديرو حل ديال هاد النظمة باستعمال لحساب لو ديتيرمينون. إذا اللي هو أ بريم بي بريم، يعني 2 5 ناقص 1 ناقص 2. إذا طريقة جرامر، إذا 2 في ناقص 2 ناقص 5 في ناقص 5 في ناقص 1 عفوا، يعني دي يساوي ناقص 4 ناقص مع ناقص زائد، يعني 5 في 1 5 ثم سيساوي 1. إذا ديفيرون دو زيرو. إذا ممكن نديرو الحل يعني الحساب إكس و إكغيك. إذا إكس هو محددة إكس على المحددة كاملة، ومحددة إكس كنحيدو أ بريم تنعوضوها بسي سي بريم، و بي بريم كنخليوه، ثم دي هو 1. يعني سي سي بريم هي 3 8 و بي بريم ناقص 1 ناقص 2، يعني 3 في ناقص 2 ناقص 8 في ناقص 1، يعني أن إكس يساوي ماذا؟ ناقص 6 زائد 8، يعني يساوي ماذا؟ كم؟ يساوي 2. ثم إكغيك، محددة إكغيك على المحددة دي. محددة إكغيك كنخليو أ بريم كما هو، كنعوضو بي بريم سي سي بريم على 1، يعني 2 5 ثم 3 8. 2 في 8 ناقص 5 في 3، يعني يساوي 16 ناقص 15، يعني يساوي كم؟ 1. نعم. إذن 4 ناقص 1 يساوي 3 ثم 10 ناقص 2 يساوي 8. إذن إس هو الحل الزوج اللي هو 2 1 هو الحل ديال هاد النظمة. جيد. إذن هذا فيما يخص النظمة. إذن ننتقل إلى السؤال الرابع. عندنا واحد البروبليم لا طابل وعندنا لا شيز، بغينا لو نوفو بري. إذا نبداو بلا طابل. نوفو بري ديال لا طابل هو ماذا؟ غيكون هو اونسيان بري عامل واحد ناقص pourcentage de réduction حيت فيه subir une réduction de 5%. دونك هاد لا ريدكسيون خص يكون دائما عدد عشري نومبر ديسيمال، يعني 2340 عامل واحد ناقص 0.05. اللي غنلقاو هاد نوفو بخي غيساوي ماذا؟ 2223 درهم. العكس بالنسبة لاشيز subir une augmentation، يعني إذا نوفو بخي كيساوي اونسيان بخي واحد زائد بيرسونتاج دوغمونطاسيون. دائما هذا البيرسونتاج قلنا سيكون عدد عشري. جيد. إذا يساوي 864 عامل واحد زائد 0.25، اللي غنلقاو بأن هذا النوفو بخي كيساوي ماذا؟ كيساوي 1080 درهم. إذا هذا فيما يخص يعني الحساب العددي بالنسبة لهذا الامتحان. إذا كنتمنى لكم التوفيق، كنتمنى أنكم تفهموا الطريقة. ما فقط ليس هناك أي جديد، فقط إعادة نفس يعني القواعد ونفس التطبيقات. إذا نتمنى لكم التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.